فيديو مؤثر جدا لعجوز لم يسعفها الحظ في قرعة الحج، حاجة في عمرها أكثر من 70 سنة. ان شاء الله روحي العمره السنه. لا لاش، زيدي روحي، زيدي روحي. يا والله ان شاء الله راكي حاجه باذن الله. قولي يا رب برك. زيد يا رب، زيدوني انا برك. ان شاء الله، ان شاء الله. ربي يعطيك الصحة الحاجة، ربي الصحة، ربي يعطيك الصحة ولهنا ويكتبها لك ربي. courage برك وخلاص. الحاجة ما تبكيش، ما تبكيش الحاجة. تمنينا ان شاء الله تخرج في القرعة. العبد كبر ابني وقصر. ان شاء الله العام الجاي ان شاء الله دير القرعة ولا ولد من ولادك ان شاء الله. ادعي ربي ان شاء الله الحاجة. ان شاء الله من عند المقبولة. ان شاء الله، ان شاء الله. كيفاش سماك الله الحاجة؟ نعاس ربيح. نعاس ربيحة. اي. ايه، قداش خطرة ديري في 11. 11 خطرة. 11، عندي 47، 77 سنة. 77 سنة. ان شاء الله تروح ان شاء الله. ادعي ربي ان شاء الله، ما تبكيش الحاجة، والله غير بكيتينا. والله ما قدرت نوض. ما تقدريش تنوضي يا. ما قدرتش نوض. ان شاء الله تروح الحاجة ان شاء الله. راكم تشوفوا الحاجة هذه ما قدرتش، ما خرجش اسمها، بدات تبكي. ان شاء الله نتمنى لها ان شاء الله العام الجاي ان شاء الله تروح. ما تبكيش يا امي، ما تبكيش، ما تبكيش ان شاء الله. قولي ما تسكتيش. اه. قولي ما تسكتيش. ايه صح.